السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. شكرا لكم بزاف على المتابعة ديال قناة الخيلي. ففي هذا الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش تحصلوا على حساب ديال AI، يعني ديال Sora 2، يعني اللي واعر بزاف، viral دابا حاليا في جميع مواقع التواصل الاجتماعي الاخوان، انستغرام، تيك توك، يوتيوب، يعني كلشي. الناس تيجينيريو به les vidéos، تحققوا به واحد الدخل اللي محترم بالنسبة للناس اللي مونيتيزيين عندهم القنوات ديال les reels. فاستغلوا هاد الظرفية هادي ديال ال AI ديال Sora 2، يعني راه viral دابا حاليا الاخوان، كيكريو به بزاف ديال الفيديوهات. غادي نشوفوا واحد ال exemple خفيف باش يعرفوا الناس علاش كندويو، حيت كاينين الناس اللي غادي يدخلوا اليوتيوب كيقلبوا automatiquement على الكود، يعني ما كيحتاجوش يشوفوا الفيديوهات حيت déjà عارفين ال qualité ديالو، وكاينين الناس اللي ما عارفينش ال qualité ديالو. فغادي نشوفوا ال qualité ديال هاد ال AI الاخوان اللي ما يمكنش. من بعد ديك الساعة غادي نوريكم كيفاش تلقاو le compte دغيا بالطريقة اللي سريعة الاخوان، كيقادوا به بحال هاد ال AI. السلام عليكم اخوان، هسه انا بكربلاء قدام حرم الامام الحسين عليه السلام. والله شعور ما ينوصف، نور ورحمة بكل مكان، احنا نعيش ببركة اهل البيت عليهم السلام. وانا شيء السلام عليكم اخوان، هسه انا جاك بول ديال امريكا الاخوان، هذا الشخص هذا كيهضر بالدارجة، باللغة العربية باش ما بغيتي الاخوان. كاينين بزاف ديال الشخصيات المشهورة اللي مرخصين من الموقع ديال Sora AI، ممكن تخدم بهم، ممكن دير بهم فيديوهات الاخوان، عاطين الحق انك دير بهم فيديوهات ولكن في واحد الحدود. شوف. Man, that's crazy. Yo, that is busting for real. I ain't never had nothing like this. الحمد لله, you eat like a Yemeni now, bro. I'm with it. Pass me more broth. دابا هادو واش حقيقة ولا AI الاخوان؟ هادو AI. Yo, that is busting. غادي نوريكم دابا كيفاش تولوا تجينيريو بحال هاد الفيديو وبالطريقه اللي بغيتو الاخوان. يا عم البتاع اللي اسمه الذكاء الاصطناعي ده ما سيبش حد في حاله، انا نفسي ذكاء اصطناعي يا واد. انتم تشوفوا. Professor, you just stopped a younger, faster opponent. How did you do it? Yeah, it looks like magic, but it is only physics. His momentum حاليا الاخوان راه تيحقوا بهم بواحد المداخل اللي ما يمكنش. ما نطولش عليكم بزاف، غادي ندوزو للشرح الاخوان. غادي نوريكم كيفاش تاخذوا كود يعني ديال Sora من بعد التسجيل، يعني في الموقع ديال Sora AI. يعني اول حاجة كتدخل للموقع اللي الرابط ديالو هو هذا، غادي تلقوه لتحت ديال الفيديو، sora.chatgpt.com. من بعد تدخلوا ال username ديالكم الاخوان اللي هو الاسم ديال الحساب اللي بغيتو تقادو. من بعد فاش كتقادوا ال user اللي هو اسم الحساب كيعطوكم هاد الواجهة هادي، يا اما تخلصوا يا اما تحصلوا على الكود ديال ال invite. كيفاش هاد الكود ديال ال invite الاخوان؟ واحد الشخص عنده الفلوس كيدخل كيشترك في الموقع، كيعطوه واحد الكود وممكن انه يعطيه لاربعة الاشخاص وكيبارطاجيوه في بعض المواقع الاخوان، وممكن انك تحصل عليه بالمجان وتدخلوا وتجينيري les vidéos تا انت بحالك بحالو كيف ما بيتي وب qualité اللي مزيانه الاخوان، وبتبقى تجينيري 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 حتى تعيا الاخوان، ما تعياش، بقى تخرج في les vidéos، بوستي مع راسك حتى يطلع لك شي واحد viral اللي يقدر يغير الحساب ديالك ل 1000 درجه. المهم ما نطولش عليكم بزاف. كيفاش نجيبو هاد ال enter invite code الاخوان؟ غادي نمشيو لهاد الموقع هذا اللي هو غادي ديروا Sora code في جوجل بحال هكا. نحاول نوضح لكم بشوية. غادي تكتبوا Sora code، غادي يطلع لكم هاد now Sora 2 invite code، يعني هاد الموقع ديال Reddit. غادي تدخلوا ليه، voilà، غادي تدخلوا للموقع ديال Reddit، غادي تلقاو الدردشة، الناس خدامين يعني تيقلبوا على الكودات ديالهم. ها هي OpenAI حاطه هاد l'annonce ديال now Sora 2 يعني invite. غادي تلقاو بزاف ديال الناس كيهضروا على كلشي، تيقول please code، please code، كاين اللي تحت التصويره تيقول تيطلب الكود وكذا، ولكن انت خدمي الذكاء ديالك، حاول انك تسجل في Reddit باش انك تقدر تنسخ اي كود تيتحط مباشرة بطريقة اللي سريعة. غادي نتسجلو حنا في Reddit هي الاولى، غادي نكونيكتيو le compte ديالنا في Reddit. voilà، من بعد ملي تسجلنا في Reddit يعني غادي نحاولو ندخلو voilà هكا. ممكن اننا نكوبيو يعني الكودات من Reddit كيف ما بغينا وبلا حتى شي مشاكل. دابا غادي نرجعو هاد الواجهة هادي اللي فيها الدردشة ديال OpenAI now Sora 2. غادي نلقاو بزاف ديال الناس يعني كيقلبوا على الكود. غادي نحاولوا نشوفوا شي واحد اللي حاط الكود، ها هو هذا تقريبا حطو بدقيقة، نشوفوا واش خدام او لا ما خدامش. كنكليكيو على هاد. invite code هنايا، وكيمكن لينا ندخلو هذاك الكود اللي حصلنا عليه يعني من Reddit. Voilà، قبل الاخوان باش نوضح لكم واحد المساله، ضروري يكون عندكم VPN يعني امريكي باش يمكن لكم تدخلوا يعني الموقع ديال Sora AI. غادي ناكتيفيو ال VPN باش يفتحوا لنا الموقع الاخوان، وممكن اننا نجينيريو كيف ما بغينا. شرحت لكم دابا كيفاش تدبروا على الكود، يعني دبرنا على كود اللي خدام. غادي ندوزو دابا للطريقة باش اننا نجينيريو يعني les vidéos في Sora AI الاخوان. Voilà الواجهة ديال الموقع الاخوان اللي هي هادي، كطلع لك فيها ال explore، الفيديوهات اللي طالعين explore يعني حاليا دابا في الموقع، اللي ممكن انك تنسخ الطريقة باش كيخدموا حتى هما ودير بحالها، او لا تجيب prompt ديالك نتايا وتقدر تخدم بها اللي بغيتي. كاينين بزاف ديال الفيديوهات، كاينين بزاف ديال الشخصيات المشاهير هنايا الاخوان اللي ممكن انك تخدم بالامور ديالهم. كاينين بزاف هنايا يعني بالنسبة للشخصيات الامريكيه، او لا بغيتي تقاد انت فيديوهات بالدارجة او لا بال qualité اللي طالعه وهذا، خصك دير واحد ال prompt ديالك. اشنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو ChatGPT، غادي نجيبو منو prompt بحال هادي. Voilà الطريقة ديال الكاميرا، غادي نديرو ال prompt الاولى مثلا هذا القرد هذا في الساحة ديال جامع الفنا كيشفر. غادي نحاولوا نجينيريو نفس الفكره، وملي غادي يطلع الفيديو غادي نوريكم كيفاش جات الفكرة ديال هذا الفيديو هذا، وغادي تشوفوا ال qualité اللي ناضيه الاخوان. يعني الطريقة باش كيتجينيرا les vidéos الاخوان ما كتعطلش بزاف، واحد 3 دقائق تقريبا تيجيني reel واحد تقريبا في 10 ديال les secondes. ممكن تجينيري 5 6 7 ديال les reels، وممكن تجمعهم وديرهم في فيديوهات ديال دقيقة اللي ممكن تستخدمهم يعني في التيك توك بيطا باش انك تستافد من المشاهدة ديال دقيقه، وكذلك انك تلوحهم في يوتيوب اللي كي YouTube Shorts الاخوان اللي ممكن انك تستافد منهم، واخا يكون فيه 10 ديال les secondes غادي تخلص فيه على المشاهده. قد ما حصل الفيديو على المشاهدات الكبيرة قد ما كيطلع الربح ديال هذاك ال reel، واخا يكون النسبة ديال يعني المدة ديالو قصيرة مثلا 10 secondes ممكن انك تخلص عليه في يوتيوب. بالنسبة لتيك توك لا، تيك توك غتخلص الا كنتي تخدم فيه في تيك توك program اللي هو تيك توك بيتا. ها هو الفيديو ديالنا تقريبا جينيرا، غادي نشوفوه كيفاش طلع باش نرد. Hey, thief, little bandit, bring that back. Hey, thief, little bandit, bring that back. غادي نعاودو تاني نجيني prompt اخرى، هاد ال prompt مختلفة على ال prompt اللي قدينا في الاول. غادي نديرو generate، غادي نتسناو تقريبا من 2 دقائق حتى 3 دقائق باش كتجينيرا الفيديو وكيطلع يعني في ساعة الاخوان. ما نطولش عليكم بزاف، غادي نقطع بما يتجينيرا الفيديو نوريكم ال qualité ديالو. وكان هذا هو الشرح على كيفاش انكم تدبروا على compte ديال Sora AI. الحوايج و les étapes راكم شفتوهم في les vidéos، غادي نحاول نوضحهم لكم بطريقة اللي سريعة هنايا. اول حاجة غادي خصكم VPN ديال امريكا باش انكم تحصلوا على حساب في Sora AI. ثاني حاجة غادي تدخلوا ل sora.chatgpt.com اللي هو الموقع الرسمي ديال Sora AI، غادي تكتبوا ال username، من بعد غادي ديروا enter invite code اللي هي غادي تدخلوا الكود ديال الدعوة اللي ممكن انك تلقاه في الموقع ديال Reddit اللي شرحت لكم. كتدخلوا هذاك le code، الا ما كانش خدام كتعاودوا تقلبوا على كود خدام حتى تيتاكتيفا لكم le compte، ممكن تجينيريو به بهذه الطريقة هذه قد ما بغيتو ديال الفيديوهات الاخوان. ما كيحبسش اولا كيقول لك لا، ممكن 3 الفيديوهات وكتسنى عاوتاني حتى يجينيريهم لك و3 الفيديوهات وتتبقى خدام به يعني actif الاخوان، وتخرج به les reels وتدخل به صريف في التيك توك بيطا اولا سوا في اليوتيوب Shorts، او لا الا بغيتي تطلع به compte ديال انستغرام بما تخدم la monétisation. فهاد الامور هادي كاملة في الفيديو شرحتها لكم دابا حاليا بالهضره باش ما نقدرش نطول عليكم الفيديو، ونتسناو بما يجيني هذا الفيديو هذا نوريه لكم. المهم ما نطولش عليكم بزاف الاخوان. غادي نخلي لكم يعني المقطع اللي تقاد في ال intro ديال الفيديو او لا من بعد. وشكرا لكم بزاف على المتابعه. كان هذه هي الطريقة باش انكم تقدروا تحصلوا على الموقع ديال Sora AI for free بالمجان، باش انكم تخرجوا به بزاف ديال الفيديو اللي تيمشيو viral دابا حاليا. وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديال قناة الخيلي، وتسناوني فيديو جديد ان شاء الله.